اللهم إنا نستودعك فلسطين وأهلها وأرضها وسماؤها، رجالها ونساؤها وأطفالها. اللهم فاحفظها من كل شر وسوء، يا من لا تضيع عنده الودائع. اللهم احفظ أهلنا في فلسطين، أرواحهم وأبناءهم، وردهم إلى ديارهم مرداً كريماً آمنا. اللهم اجعل الأطفال في فلسطين محميين وآمنين، وارزقهم الفرحة والطمأنينة في حياتهم. اللهم ارحم الشهداء في فلسطين، وآجرهم وأدخلهم فسيح جناتك. اللهم ارزق أهل فلسطين الأمن والسلام، واحمهم من كل مكروه. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا ونصيرا، واجعل لهم من لدنك عونا ومعينا، واجعل لهم من لدنك فرجا ومخرجا، واجعل لهم من لدنك سكينة وطمأنينة، واجعل لهم من لدنك فتحا قريبا. اللهم ارزقهم الصبر والثبات والإيمان، واشف جرحاهم واعف عن ميتهم، وفك أسراهم وارحم شهداءهم، واحفظ أطفالهم ونساءهم وشيوخهم، واجمع شملهم ووحد كلمتهم. اللهم اجعل الأقصى في حفظك ورعايتك، واجعله للمسلمين وحدهم، واجعله منارة للإسلام والمسلمين، واجعله قبلة للصلاة والسلام، واجعله مهدا للنبوة والرسالة، واجعله شاهدا للحق والعدالة. اللهم تقبل منا دعاءنا، واستجب لنا مسألتنا، واغفر لنا ذنوبنا، وارحمنا برحمتك، واعف عنا بعفوك، واهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم آمين، والحمد لله رب العالمين.